السلام عليكم. اتفضل يا حاج. السلام عليكم يا جماعه. ألمع لك النضاره. السلام عليكم. وعليكم. اتفضل اتفضل يا حاج. اهلا وسهلا. ما عندكمش في حاجه وحشه ان شاء الله. الله يكرمك يا حاج. ازيك يا مصابيح؟ خدت النضاره بهرفت. بلمعها يا اخويا، بلمعها لك. وايه، طول في الغيبوبه ولا ايه يا جماعه؟ يا اخويا بقى له كام يوم كده. غيبوبه تعمل فيك كده يا راجل؟ ده الغيبوبة ده حاجة ده أنا عايشين بالغيبوبة يا راجل. أنا اليوم اللي ما يجيليش فيه غيبوبة أحس إن أنا عيان. جيب النضارة بيرفت. يو يا مصباح، أنت مش عارفه ده حضر الخطوبة بتاعتنا وحضر كاتب الكتاب. طب أنت اسمك إيه؟ أنت ناسيني يا راجل. اسمه إبراهيم يعقوب. أخو مجدي يعقوب؟ أيوة. اديك فاكر اهو. المرض ما هدكش ولا حاجه. ايه يا مصابيح؟ بلاش كده قوي عشان لسه تعبان قوي. ايه يا مصابيح؟ عامل ايه يا اسماعيل؟ طب فاكر ماتش الاهلي وبيراميدز اللي احنا حضرناه سوا في الاستاد؟ اتفضل. بيراميدز من 40 سنه يا حاج، انت انا مش فاهم. طب فاكر دي؟ ايه دي؟ المروحه. حصل غير ان شاء الله. هو انت من ايامها دي؟ امال ايه؟ ده صاحب الروح بالروح. افتكرك افتكرك اهو. الحمد لله افتكرته بالقصه. صح؟ كده الجلوكوز اشتغل. بالقصه، شايف القصه؟ اهو الحمد لله اشتغل. عم انت في ايه؟ الحمد لله انا لما رجيته اشتغل الحمد لله. الحمد لله. هطلع انا بره شويه لحد انت ما تنام. انت شكلك تعبان. يلا. مش عايز اضغط عليك. تعالى يا عم الحاج. يلا يا مدام. تعالى يا عم الحاج. اتفضل يا مدام. ايدك يا عم الحاج. اتفضل يا مدام. يلا يا عيال، خلي ابوك يرتاح شويه. نام انت شويه يا مصابيح. نام يا مصابيح. ما تتاخرش عليا يا دارش. نام يابا. قوم كده. ما تعرفش ابنك يابا؟ مش عيب؟ انت واضح عبيط. فاكر ان انا ما عرفتكش من اول ما دخلت؟ فاكر ان انا محتاج النضاره دي عشان اشوفك يا لولو؟ طب اهو يا واد، انا بشوفك بقلبي قبل عيني. انا كنت هموت بسببك يا علاء، كنت هموت عشانك يا ابني. وحشتني يا ابو والله حبيب قلبي. خلي بالك من نفسك يا ابو، ما تخليش حاجة تهمك. مش عايزك تتعب تاني، تغور اي حاجة. حاضر حبيبي. ماشي. المهم انت عامل ايه؟ ما تقلقش عليا. المهم بس انا مش عايزك تقول لاي حد ان انا موجود، لا من زمايلك ولا من الناس اللي في الشارع ولا قريبنا ولا اي حد خالص، لحد ما اخلص الحوار بتاعي ده. هيخلص. هيخلص. هيخلص على خير ان شاء الله. ان شاء الله يابا. نام وارتاح كده وما تشيلش هم حاجه. ما تقلقش، خلي بالك بس من نفسك كمان عليك.